كشف الفنان تامر حسني عن أغنيته الجديدة التي تحمل عنوان مش هتغير عشان حد. شارك الفنان تامر حسني جمهوره بمقطع فيديو من الأغنية عبر حسابه الرسمي بموقع التواصل الاجتماعي إنستغرام معلقاً جزء من أغنيتي الجديدة مش هتغير عشان حد. وقال إنه أول مرة يغني جزءاً منها في حفل صديقه الفنان اللبناني الكبير جو أشقر، وعبر عن فرحته بتفاعل الجمهور الذين حفظوا الأغنية سريعاً وأن هذه علامة على نجاحها، كما أن كلمات الأغنية سوف تكون مبدأ حياة عند الناس كثيراً بعد سماعها، حيث كتب: ناس ممكن يبقوا ضعاف دلوقتي بس حيبقوا أقوياء. وكان الفنان تامر حسني طرح مؤخراً أحدث أعماله الغنائية والتي جاءت بعنوان تاج من ألبومه الغنائي الجديد هرمون السعادة، وذلك عبر قناته الرسمية بموقع الفيديوهات الشهير يوتيوب وعدد من المنصات الرقمية للموسيقى. وأغنية تاج هي الأغنية الدعائية لفيلم تامر حسني الجديد تاج، ومن كلمات وألحان تامر حسني وتوزيع أنا بولسي وماستر علي فتح الله.